السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو هذا غنخصو البروغراماسيون ديال الديماراج ديريكت بلوجيسيال تيا بورتال في 13. دونك هذا اللوجيسيال هذا كما تشاهدوا انا حنا نحلوا هذا اللوجيسيال هذا. فوالا هذا هو اللوجيسيال تيا بورتال في 13. وهذا اللوجيسيال فيه لا فيرسيون بزاف ديال لي زوتومات بروغرامابل. باغ اكزومبل كاينه لوتومات بروغرام سي بي يو، عنده لي سي بي يو 1500 1200 300 و 400. دونك هو كما تشوفوا دابا عندنا هنا كريي، عندنا اوفري لو بروجي اكزيستون، عندي كريي ان بروجي، عندي ميغري لو بروجي. دونك انا غادي ندير كريي لو بروجي ان بروجي، باغي نكري لو بروجي جديد، كريي ان بروجي. دونك هذا البروجي هذا غادي نسميه غادي ندير ديماراج. دونك فوالا انا سميتو غادي نكرييه. فوالا ونخلع لو شومان. دونك فين غادي تحط ليا وداك الشيء هذا هو الشومان، وانا لوتور ادمينستراتور، وانا دونك غادي ندير كريي. فوالا انا نكري لو بروجي. دونك هو لو بروجي تحل غادي دونك سميتو الاخر لافي ديال البروجي. دونك غادي نجي هنا اوفرير لافي دو بروجي، هذه هي لافي دو بروجي. دونك انا ندير اوفري لافي دو بروجي. دونك انا نحل لافي دو بروجي. ها هي لافي دو بروجي يعني هي لا انا غادي سميتو غادي نردو هذا سميتو هذا غادي ديماراج. غادي ندير هنا اجوتي ان اباراي. دونك اجوتي ان اباراي غادي نمشي هنا للكونترولور. غادي نمشي نختار اش من السي بي يو اللي غادي نخدمها. ها هي لا سي بي يو. انا غادي نجي باغ اكزومبل نختار 314. فوالا هي لا سي بي يو. ها هي لا سي بي يو 314. ها الريفيرونس ديالها ولا فيرسيون ديال لا فيرسيون دو 6. غادي نجي ندير اوكي. دونك ها الشاسي نيميرو 0 تحلينا، وها لوطومات بروغرامابل هاد لا سي بي هي تكونفيكار فوقها، هي الماتريال هي تحطات هنا. دونك غادي نمشيو هنا للكاتالوج دو ماتريال. غادي نجيبو واحد الموديول ديال لونتريتوريان. غادي نجيو لهنا برومييرمون غادي ندير لونيتي داليمونطاسيون اللي هي هادي. غادي غنختارو في لونيتي داليمونطاسيون اللي بغينا. عندي هنا 3 ديال لي تيب ديال سميتو ديال لي لونيتي داليمونطاسيون. عندي ديال 2 امبير، عندي ديال 5 امبير، ديال 10 امبير. دونك انا غادي نسيليكسيوني ديال 5 امبير، ومن بعد 5 امبير غادي نشوف انا لونيتي داليمونطاسيون اللي بغيت. انا غادي نكليكي على هاد لونيتي داليمونطاسيون. ها هي جات مباشره، غير تنكليكي دو فوا هنا تتجي، تنكليكي دو فوا هنايا تتجي مباشره للشاسي. دونك ها هي لونيتي داليمونطاسيون جات عندي الشاسي. دونك هنايا غادي نمشي لانترفاس دونطري. غادي نجي غادي نحل هاد الانترفاس دونطري. غادي نجي غادي نختار هاد سميتو نختار هاد الانترفاس دونطري اللي هي هادي. كليكيت دو فوا هي جات لعندي. غادي نجي عاوتاني غادي نختار الانترفاس سورتي. فوالا ها هي دي او الانترفاس سورتي. غادي نجي غادي نكليكي هنايا دو فوا، غادي نكليكي هنا، غادي نشوف غادي نكليكي على هادي. ها هي جات لعندي لانترفاس سورسي. دونك فوالا هنا درت الكونفيغوراسيون ديال الماتيريال. دابا ساليت من الكونفيغوراسيون ديال الماتيريال. لا كونفيغوراسيون ديال الماتيريال هو انك تختار الماتيريال اللي هو خاصك واللي هو يصلح لك لهاد الانستالاسيون ديالك. انت فاش تدير ليتود ديال الانستالاسيون، ليتود ديال الانستالاسيون اللي باغي دير، راه تدير بعدا واحد البيلون ديال الماتيريال، تتخرج الماتيريال اللي خصك، خصني هادي غير خصني هادي. دونك هاد الموديل صوتي غتكومباتيبيليزا مع هاد الموديل دونطري، وهذا غادي يجي مع هذا. دونك فاش تدير تكمل لو شوا ديال الماتيريال ديالك هكايا في لا ليست اي في ليتود ديالك. دونك من بعد فاش تبغي دير لا كونفيغوراسيون راه تري فاسيل صافي تجي تتكونفيغوري بحال هكا. دونك دابا حنا درنا لا كونفيغوراسيون. دابا حنا غادي نونجستريو لو بروجي.
حنا عندنا اونجستري لو بروجي. دونك غادي نمشيو دابا باش نديرو البروغرام ديال الديماراج ديريكت. غادي نمشي لبلوك دو بروغرام. بلوك دو بروغرام يا اما عندي اجوتي ان نوفو بلوك. النوفو بلوك هي يا اما ندير بلوك البلوك فونكسيون يا اما ندير لا فونكسيون. المهم انا غادي نخدم سميتو بالبلوك دورغانيزاسيون. انا غنخدم بهذا البلوك دورغانيزاسيون اللي عندي هنايا ماين او بي. دونك غادي نكليكي عليه نتسناو يتحل. دونك هو تحل. ها هما عندي لي زانستريكسيون هنايا اولا عندي هنايا عندي لي زانستريكسيون هنا اولا عندي لي زانستريكسيون هنا. فوالا لي زانستريكسيون يا اما عندي هنايا لي فونكسيون عندي الانستركسيون دو باز اللي هما هنا اولا عندي لي زانستريكسيون نخدم غير هادو هنايا. دونك انا هنا اشنو خاصني؟ غادي خصني واحد الكونتاك فيرمي ها هو، وغادي خصني واحد الكونتاك اوفير ها هو، وغادي خصني واحد لابوبين، وغادي خصني واحد المانتيان غادي نديرو هنايا. غادي نخدم هاد اوفري اون برونش ها هي. غادي ندير المانتيان، غادي ندير فيرمي لا برونش ها هي فيرمي لا برونش. دونك صافي هو عندي. دونك هنا يسيفي ان غادي اشنو بقى لي دابا؟ غندير المنيمونيك. فاش غندير المنيمونيك غادي نسمي هاد سميتو هاد لي انستركسيون. هذيك غادي ندير لا اري ها هي لاري. فوالا هادي غادي ندير مارش ها هي، وهادي غادي ندير موتور. دونك انا ساليت. دونك دابا شنو غادي ندير؟ دابا غادي نجي غادي نكليكي على هاد كونفيغوراسيون دي زاباراي ها هي. غتخرج لي عندي الكونفيغوراسيون اللي درت ديك الهاردوار. دونك هنا غادي نجي لهنايا لهاد ديفيزي لا زون ديديسيون فيرتيكالمون. هاد لا زون ديديسيون هاد لاباج ديديسيون تنقسمها فيرتيكالمون لجوج ديال الجهات. دونك فاش نكليكي عليها تتقسم ليا لاباج. غادي يخرج ليا داك الريزو اللي درت، وغادي يخرج ليا لا كونفيغوراسيون دو ماتيريال. دونك انا باش غادي نحاول نترونسلاتي هاد لي زونطري ولي سورتي لبلايصهم. غادي نجي لهنايا غادي ندير البورسونتاج هنا. غادي نكبر شي شويه البورسونتاج ديال هاد لاباج هادي. غادي ندير 200%. دونك هنايا غادي نجي هنا من بعد غادي نكليكي على هادي حتى تولي اون بلو، ومن بعد غنترونسلاتيها لونطري ديالها ها هي. غادي نجي تعطات لي لادريس ديالها انبوت 00. من بعد غادي نجي نكليكي على مارش وغادي نترونسلاتيها لونطري ديالها ها هي. فوالا مارش. دونك غادي فوالا مارش. دونك هي عطاتني مارش مع سميتو مع لادريس ديالها. هنا غادي يمشي الموتور. هنا غادي يمشي الموتور غادي نكليكي عليه. غادي ندير لا سورتي ها هو عطاني لا سورتي. وهنا المانتيان. فوالا المانتيان راه بحال لو موتور. دونك غادي نكليكي دو فوا وغادي نمشي لهاد لو بوطون هذا وغادي نكليكي وغادي ندير موتور. دونك فوالا ها انا درت الديماراج. دونك انا درت البروغرام ديال الديماراج ديريكت. من بعد غادي نمشي هاد ديفيزي لا زون باش قسمنا الورقه لا زون ديال لا فوي ديال ليسيون دو بروغرام. هاد لا زون ديسيون دو بروغرام باش قسمنا على جوج غادي نعاود نردوها. دونك هنا انا رجعت الكونفيغوراسيون ماتيريال. دونك وليت هاد الكونفيغوراسيون ماتيريال. دابا غادي نجي سميتو البلوك دورغانيزاسيون لهاد البلوك دو بروغرام وغادي نكليكي على البلوك دورغانيزاسيون. ها هو الديماراج ديريكت اللي عندي. دونك هذا هكاك تنديرو باش نبروغراميو الديماراج، باش نبروغراميو اي حاجه. دونك حنا بدينا بشي حاجه اللي هي ساهله تري سامبل اللي تيعرفوها لي زيليكتريسيان لي زيليكترو تكنيسيان لي زيليكترو ميكانيسيان تيعرفوها كلشي، تيعرفوها الناس ديال لوطوماتيزم. دونك دونك غادي اونجستريو لو بروجي. انا اونجستريت لو بروجي. دونك كما تشوفوا هذا هو دابا لو بروغرام ديال ديماراج ديريكت. الفيديو الاخر غادي نديرو السيميلاسيون ديال الديماراج هذا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.